Le défi sera de faire parler cette statue avec vos bonnes réponses. Vous avez des flyers. كاين فيهم لي زوفر ديال الميديتال غادي نعيطوا لاي واحد فيكم يقدر يجي عندنا ويقدر يجاوب على الاسئله يربح ان بوغ كلي اي بي لي ديبلوك لو سبيكتاكل اون ان دونسور اكسيبسيونيل تو بريزونتو